كيفاش هاد الولد غادي يختفي وما يلقاوهش، كيفاش غادي يقلبوا عليه، يسولوا عليه عند العائله، كيفاش يبلغوا عليه ال gendarmes وما يلقاوهش. ودار الدري ما يمكنش، الدري في عمره 8 سنين، 8 سنين مازال ما كملش، ما كملهاش. فين مشى هاد الولد؟ هادشي اللي غادي نسمعو في هاد القصه. نقولوا بسم الله على بركة الله ونبديو نسمعو على واحد العائلة اللي مشاو يديكلاريو عند ال gendarmes. قال ولدنا اختفى، ولدنا ما جاش من المدرسه، ولدنا رحنا ما خلينا فين سولنا عليه، سولنا خوالاتو، عماتو، جارات، كلشي سولنا عليه وحتى واحد ما شافو. ال gendarmes غادي فعلا يخرجوا يقلبوا على الدري، غيسولو ما غاديش يلقاوه. سولو في المدرسة، قالوا لهم راه قرا الصباح كان هنايا. ايوا فين مشى هذا؟ مني منا العائلة مخلوعين ومفقوسين على الولد، جاي يبكي، والام كتقول لهم انا وليدي درويش، انا وليدي tranquille، انا وليدي ما كيمشي لا هوك لا هوك. قال ما ربما ما تعرفوا الوليدات الصغار غيلقاو عام دابزه يجلسوا يتفرجوا فيها وينساو راسهم وينساو القبلة منين. فبقاو كيقلبوا عليه. قالوا لهم سولتوا عائلتكم؟ قالوا ودي حنا سولنا العائله، سولنا الحباب، سولنا كل شيء وما لقيناش. ايوا هذا فين مشى؟ فين اختفى؟ فين طار؟ بقاو هكاك كيقلبوا عليه كيقلبوا عليه. ال gendarmes فعلا تا هما خرجوا يديروا الابحاث ديالهم، يسولوا يسولوا يسولوا. العائلة ما جاش عندهم الولد، دري ما بانشي، دري صغير كون طاح في شي بير، والو ما لقاوش، ما عرفوش فين مشى. اش غادي يديروا؟ ما يديروا، غادي يولوا يسولوا الناس هذاك الدوار. واحد السيدة قالت لهم ودي الوليد راه جا معانا وراه دخل لدارهم. قالوا لها ما يمكنش جا معاكم ومو تقول ما جاش. قالت لهم اسيدي بالاماره كانت معايا حتى فلانه. سولوا ديك فلانه، قالت لهم وليداتنا حنايا ما كنخليهمش يجيو بوحدهم، كنجيو حنا نجيبوهم، راه فعلا جا معانا، جا معانا وراه دخل لدارهم. عاوتاني سولوا الام، سولوا الاب، الاب قال لهم انا كنت في الخدمه. الام قالت لهم ما جاش، ما دخلش، عندها غير داك الولد، عندها البنية كبر منه تقرا في الرابع ولا الخامس. قالت لهم انا مولفه نشوفو في المدرسه، داك النهار ما شفتوش. ايوا كيفاش هاد الدري طار ما لقاوهش؟ كيقولوا ال gendarmes انهم يعني فات السيمانة الاولى، فات السيمانة الجوجه، شهر، شهرين، فين ما لقاو شي دري استدعوا دوك الوالدين، والو. داك الدري نقولوا حنا عدنان، داك عدنان واش بان؟ والو ما بانش. المهم بقاو هكاك هكاك، داز العام الاول، داز العام الزاوج، تا جا العام الثالث، وهو يجي عند هاد ال gendarmes هادو يجي واحد السيد قال لهم اودي انا عندي هاد الفيلا راني بانيها هنا، هاد الارض انا ورثتها على العائلة ديالي وبنيت فيها هاد الفيلا ودرت la piscine، وكنجي وليداتي وندوزو les vacances. كنا كنجيو نجلسو في الاولى شهر، من بعد 15 يوم، ويكون عندنا جوج سيمانات كذلك. ومثال قال لهم مؤخرا انا ما جيت لهاشي هادي 3 سنين، كنت كنجيب شي كونجيات غير صغار غير قصار، فكنمشيو نتساراو في المدن الكبار نشوفو ونبدلو الجو. قال لهم هاد المرة راني جيت مع 3 سنين ما جيتش. قال لهم لقيت الدار خاوية مقشطه. انتقلوا معاه، سرقه هادي، انتقلوا مع ال gendarmes لعين المكان. فعلا ثلاثة التلفازات طارو، المضارب طارو، الموان اللي كان تمايا شاريهم، كلشي مشى، حتى من الكرياجات نتاع الاخر، نتاع السراجم ونتاع الاخر، كلشي طار. والبيبان، الباب ديال الكراج طمعوا فيها وداو الدفات بزوج. مصيبة كحلة هادي. ال gendarmes حارت لهم كيفاش. قال لهم ودي ما كنتش داير العساس. ايوا كنت غير موصيده جاري اللي قريب ليا. جابو جارو يسولوه، قالوا واش انت ما انتبهتش؟ قال لهم سيدي انا انتبهت، ولكن انا كنت مشغول مع ولدي، اختفى وما بانش هادي سنوات، وراكو عارفين القضية، وراه كنت مشغول غير مع ولدي وما عنديش، وحتى رقمو تاع التليفون باش نبلغ ليه ما عنديش، ما بقاش ليا. مع هما كانوا شايفين داك الراجل هو ومرتو اللي مشى لهم الولد. وكانوا مش عارفين المشكلة ديالو، متابعينها حتى هي، وحتى هما كيستدعيوه ملي كيلقاو شي دري. فكما نقولوا حسنوا له العوان، حسنوا له العوان. السيد داروا له المحضر داكشي ديال السرقه، ما خلاو له والو. الناس اللي عندها الديور هنا في المغرب وعايشة في الخارج، ما تبقاوش تفرشوا شي فراش زين، بقاو تفرشوا غير فراش سلاكي باش تجيو تقضيو ديك جوج السيمانات. حيتاش ماشي مرة ماشي جوج كنسمعوا لنا خوتنا من الجالية مساكين كيتشفروا ليهم كاع حوايجهم. كاين اللي مخلي حتى الورق تاع الدار، وكاين اللي مخلي فلوس داير coffre، تيطلب ال coffre بفلوسو. وماشي مرة ماشي جوج نشوفوا هذا الشيء هذا. ف فلوس تيداروا في البنكه والدار ما تأثثهاش، ما تكونش ساكنة، سواء اللي في الجالية ولا في المغرب. عندك دار ثانوية ما ساكنش فيها خيي، ما تخسرش فيها رزقك ودير داكشي لوكس. دير حسن لك عادي فاش تنعس وفاش تقضي طيب، يعني حاجة خفيفة وصافي، لان ما كيتعرضوا بزاف للسرقه. المهم السيد هنا ما لقى والو، كلشي حوايجو مشاو، ما لقى كيما نقولوا حتى الشهود ما لقاهم. غيبقى هكا واحد يومين ولا 3 ايام حتى غادي يرجع عند ال gendarme. غادي يرجع عند ال gendarme ويجي مع واحد السيد اخر. هاد السيد هذا حتى هو كان جارو من الجهة الاخرى، حيتاش هما كيما نقولوا كل واحد باني في الارض ديالو. قال لهم انا نقول لكم بصح ما يتذكرش الاسم ديالي باش ما نطيحش في مشاكل. قال لهم اودي هادشي هذا راه راني كنت تنشوف السيد جارنا بين عدنان، تنشوفو تيبيعو لواحد النجار. راه كنت عند داك النجار صاحبي، وشحال من مرة تنشوفو يجيب مرة مضارب، مرة تلفزيون، مرة ثلاجة. وكنت كنسول داك النجار نقول له دابا منين راه يجيب هادشي؟ يقول لي انا خاطيني، يجيبو من ما بغا يجيبو، انا باع لي شريت منه، كنعطيه الثمن تاع السوق، ما كنبخسوش في الثمن. قال لهم ما طلعت ما هوت، قلت ما ربما راه يعاود البيع في هادي وفي هادي وفي هادي. قال لي واحد الوقيته وانا نشوفو جاب الباب تاع الكراج، وانا الباب تاع الكراج راني عارفه تاع هاد ال vacances، راني شايفها من قبل. قلت هذا شفار، هذا حيد الباب من بلاصتها وجاي يبيعها. قال لي نقول لكم حتى فين راها، كما نقولوا لاصقه الباب. قالوا لي ورينا، وراهم فعلا. من شاف السيد ال vacancier قال له هادي الباب ديالي، باعوها لراجل اخر وركبها في كراجو وما عرفاش بلي مسروقه. ايوا هنايا غادي يجيبو باين عدنان. قال لهم واش شي خبر على ولدي؟ قالوا ليه غيزيد معانا. ايوا من زاد معاهم وراوه كي جاو مدخلينو، وراوه النجار، وراوه مول الباب اللي شراها. واخا هكاك من دخلوه بقاو يسولوه ويستجوبوه، قال لهم لا انا ما نعرفهمش. النجار قال لي الله يا ودي، كنت كتجيب لي كذا وتجيب لي كذا وتجيب لي كذا، كيفاش ما تعرفنيش؟ قال له ما نعرفكش، انا عمري بعت لك. قال لهم لا سيدي باع لي، وهاد الباب تاع الكراج هو اللي باعها ليا وكذا كذا. ايوا هنايا صافي كما نقولوا بحال تبتت فيه، زيروه هو يعترف. قال لهم فعلا انا كنت ما نخدامش وما يكونش عندي، وكنت كندخل وكندي الحوايج الدار غير خاوية وكنبيعهم باش نعاون راسي ومني منا. هنايا سولو مول الدار واش تابعو، قال لهم والله يا ودي هذا مقشطني ما خلى لي والو في داري، وسمح لي. ما سمح ليش، كيفاش نسمح ليه؟ رزق انا خدام عليه تما وضرب عليه تماره وكنبكر عليه مع 5 الصباح، وغير جا شافو هكا مصايب معدل الحساب لو نزل عليا من السما، انا سيدي نتابعو. ايوا ملي قرر انه يتابعو خاصهم la carte nationale ديال السيد، هما راهم شادينو، خاصهم يمشيو يجيبوها. فين غادي يمشيو؟ غادي يمشيو لعندو للدار باش يجيبوها على مراتو. خرجوا اللي غادي يخرجوا لقاو مراتو برا هي وبنتو تيستناو. قالوا لها راكي هنا؟ قلت لهم سيدي جيت نشوف راجلي مالو. دخلي دخلي نسولوك دخلي. ايوا دخلوها، قالوا لها. ما يمكنش الراجل كيهز الثلاجة ويهز ال grillage لروحو ويهز. ضروري كان شي واحد كيساعدو. كنتي كتساعديه، كتعاونيه؟ عاقري. قلت لهم لا والو، انا ما عاونتوش، وهو كان كيشفر كيشفر راسو، اش انا نعاونو؟ انا ما نعاونوش، انا خاطيني. ايوا هنا سولو الراجل ديالها، سولو الراجل ديالها، قال لهم اه كانت كتشفر معايا. قالت لي فين شفرت معاك؟ داروا المواجهه، فين شفرت معاك؟ انا ما شفرتش معاك، الفعل تاعك الشفار وكتاكل رزق الناس وناني نا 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 نا. بداو متشادين بيناتهم، وال gendarmes كيسجلوا كيشوفوا. قال لي كنتي كتشفري معايا، واش انا نهز الثلاجة بوحدي؟ واش انا نهز المضارب بوحدي؟ كنتي معايا ويدك بيدي وكذا كذا. ايوا هي الدور فيه، تقول له لا لا ما ديتش معاك، انا كنتش معاك، انا فين شفتك كذا. مهم محيحه معاه. قال لهم اسيدي كانت معايا وغادي نعترف لكم بكلشي مادام تشدينا تشدينا. قال ليهم كانت كتمشي معايا، وحتى ولدنا الله يرحمه كان كيمشي معايا، مشي معنا من نمشيو لديك الدار. فواحد المرة من المرات قال ليهم هذيك 5 تاع العشيه، قال لهم مشينا، كانت طاحت الظلمه، كانت ديك الوقيته المشتا والظلمه، كانت ما كايناش شي ساعة جديدة اضافيه، ما عرفتش انا شكون هذا اللي اخترعها، الله ياخذ فيه الحق، خربق لنا الايام ديالنا. قال لهم والولد طلع الفوق يلعب. قال حنا كنا غادي نحيدو الباب تاع السطح، كنا غادي نحيدوها نشوفو كي نديرو لها. قال لهم حتى هو طلع. قال لهم الضربة اللي ضربنا عليه بان الدري مقرب لشي تما grillage ولا ضوايه ولا. قال لينا، قال لي هما جينا زعما نعيطوا عليه وننتبهوا له حتى لقينا الدري طاح صغير. قال لهم طاح على راسو مات. ايوا قال لهم كي نزلنا نشوفو نتجارو انا وياها لقينا الدري جاي على راسو وميت. واش غادي نديرو؟ حفاتنا ونقولوها لكم تشدونا على السرقه. قالت ليها فلانه راه البوليس الا شدونا راه يغبرونا في الحباسات. قالت لي شنو نديرو؟ قالها ترجلي معايا وتبتي. شنو نديرو؟ قال لها ندفنوه، مات الله يرحمه، غادي ندفنوه وغادي نعلمو عليه بلي ما رجعش. قال لهم داكشي اللي درنا، دفناه في ديك الارض ديالنا ودرنا راسنا تنقلبو عليه وجينا عندكم اسيدي. اما هو الوليد ديالنا راه مات وكنت انا وياه تمايا، داكشي علاش ما ديكلاريناش. ايوا ال gendarmes بداتهم تصدموا تصدموا. ما عمرك تشك في الوالدين انهم سبب ولدهم اللي اختفى ولا بنتهم، ما عمرك توقع انهم كما نقولوا.